لا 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 لا. مرحبا يا أطفال. يا أطفال، اليوم المعلمة قالت كل الطلاب لازم يرسموا رسمة حلوة مثل ما هني بحبوا، وأنا كمان بحب أرسم رسمة حلوة. بس بعد ما رسمت الرسمة خفت إنه أنا فرجيها للمعلمة ولكل الأطفال التانيين. إيه، لأنه هني بيضحكوا علي لأنه ما حلوة الرسمة. إيه إيه. بس بعدين أنا فكرت وقلت أنا بدي أكون شجاع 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 شجاع. إيه، أنا كنت شجاع كتير، وأنا قلت لها للمعلمة إنه أنا هي الرسمة تبعيتي، وهي قالت لي برافو. إيه، هي قالت لي كتير برافو لأنه أنا فرجيتها الرسمة وقالت لي هي كتير حلوة. إيه، بس أنا كنت مفكر إنه هي رح تضحك علي. قالت لي كمان أنت فيك تفرجيها لكل رفقاتك، ولما أنا فرجيتهم لكل رفقاتي قالوا wow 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 شو هي كتير cute وحلوة. إيه، بدكم تشوفوها انتو كمان؟ Yes. بس انتو ما تضحكوا علي. أوه، لا انتو ما بتضحكوا، انتو شطورين وانا كمان شطور. شوفوها للصورة تبعيتي، شفتوها؟ Wow، طمطم ساهور، كروكوديلو كروكوديلو كروكوديلو. أنا صار في عندي كتير ثقة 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 ث ث. Wow، يا حزركن شو هو حرف اليوم؟ يلا نتعلم حرف. حرف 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 الثاء. Wow، قولوا معي ثاء. برافو، ثاء. Wow، شو هذا الشكل؟ ثور ثور. دوركن. ثور، برافو، حرف الثاء، ثور. Wow، أنا وياكم صرنا بنعرف ثاء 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 ثاء. انتوا بتعرفوا تقولوا ثاء ثاء؟ برافو، قولوا برافو. وهلا انا رح اساوي لكم سيف. سيف سيف سيف. بدكم سيف؟ انا رح اساويكم سيف، صدقوني. اوهو، wow، شو هي؟ بالوني يا سلام. Wow. هذا سيف مو ثيف. صح صح، okay. اوهو. هوهو يا أطفال، أنا اليوم بدي روح على بلد اسمه العراق. إيه إيه عن جد، أنا اليوم بدي روح على العراق. واو! اليوم تعلمنا شغلة كتير حلوة وهي الثقة. ايه نحن لازم نكون مبسوطين من كل الشغلات يلي بنحاول وبنساويهم، لانه نحن شاطرين. واو، مو شرط تكون هي حلوة كتير، مو لازم تكون هي كتير حلوة وكتير wow، ها بالعكس، برافو انه انتو عم بتحاولوا. برافو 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 برافو، برافو. حاول حاول حاول. برافو. وكل ما منحاول بصير في عنا اوه ثقة. wow. ثقة. wow. أنا عندي ثقة. وأنا هلأ لأنه عندي ثقة رح روح على العراق. حبيكن. المعلمة لأنه رسمت رسمة حلوة أعطتني هذا التاج. وهلأ هذا التاج أنا رح طير فيه على العراق.